واحنا بنذاكر مشكلة العجز الدولاري طلعنا ارقام ووضعنا حلول. حجم الانفاق السنوي في مصر 6.5 تريليون جنيه، مرتبات ومعاشات ومساعدات وبترول وكهرباء وديون، والواردات من الاستيراد بقيمة 66 مليار دولار، حوالي 3.3 تريليون جنيه مصري، والصادرات من المنتجات المحلية بقيمة 40 مليار دولار، حوالي 2 تريليون جنيه مصري. والعجز الدولاري في مصر 20 مليار دولار بسبب العجز في ميزان المدفوعات بين الصادرات والواردات ونقص إيرادات قناة السويس. ويجب الاهتمام بالمجالس التصديرية الخمسة: مواد البناء والمنتجات الكيماوية والأسمدة والصناعات الغذائية والسلع الهندسية والإلكترونية والصناعات الطبية، مع التقشف في المصاريف وتقليل الاستيراد ومشروعات ريفية منتجة، مع مشروعات زراعية عملاقة ومدن صناعية عملاقة، والإنتاج والتصدير بالدولار، مع خفض ومنع الاستيراد لمنتجات رفاهيات وغير أساسيات. وخد بالك الدولار ارتفع من 8 جنيه إلى 50 جنيه على مراحل بعد قرارات أمريكية بنكية. وعلشان الاستيراد أعلى من التصدير بالدولار في الميزان التجاري للدولة، وضعنا الحلول: حوافز للمستثمرين، أذونات خزانة دولارية، منتجات مصرفية دولارية، التصنيع والتصدير بالدولار، تقييد الاستيراد بالدولار، أونلاين تيكت للسياحة، شهادات الذهب الدولارية، مضاعفة رسوم قناة السويس. والخلاصة إن الواردات بالدولارية 180 مليار دولار سنويا، وبنستورد ب66 مليار دولار، وعلينا قروض 153 مليار. ويجب منع الاستيراد بالدولار والتصدير بالدولار مع مشروعات ريفية منتجة ومدن صناعية عملاقة، والاهتمام بالتصدير.